من يمدحه يطلع خاسر، ويشبروا له ايام. يعيش جمال عبد الناصر، يعيش بصوته واحلامه في قلوب شعوب عبد الناصر. مش ناصري ولا كنت في يوم، بالذات في زمنه وفي حينه، لكن العفن وفساد الأم نستاني حتى زنازينه في سجون جمال عبد الناصر. ازاي ينسينا الحاضر طعم الأصالة اللي في صوته؟ يعيش جمال عبد الناصر، يعيش جمال حتى في موته. ما هو مات فعاش عبد الناصر. اسمه جمال وجميل فعلا، يا ما شفنا شجعان خوافة عظيم، وكان انسان طبعا. المجد مش شغل صحافة، علشان ده عاش عبد الناصر. اعداؤه كرهوه، ودي نعمة من كرهوا اعداؤه صادق. اعداؤه كرهوه، ودي نعمة من كرهوا اعداؤه صادق. في قلبه كان حاضن أمة، ضمير وهمة ومبادئ ساكنين في صوت عبد الناصر. ملامحنا رجعت بعد غياب دلوقتي بس اللي فهمناه. لا كان حرامي ولا كذاب ولا نهبها مع اللي معاه. أنا بحكي عن عبد الناصر. عشنا الحياة وياه كالحلم، فلا فساد ولا رهن بلاد. يومها انتشينا ثقافة وعلم، وفي زمنه ما عشناش آحاد، كنا جموع في زمن ناصر. كان الأمل في خضرته بكر، ما فيش لصوص للقوت والمال، ومصر أبطال ورجال فكر ومثقفين، ستات ورجال جيوش جمال عبد الناصر. كان الهلال في قلبه صليب، ولا شفنا حزازات في بلدنا، ولا شفنا ديب بيطار الديب، ولا جرس خاصم مدنا. وحدنا صوت عبد الناصر، دفعنا ثمن الحرية بدم مش بدينار ودولار. يوم وقفته في المنشية خلى الرصاص يهرب من عار أعداء جمال عبد الناصر. رغم الحصار كنا أحرار، وفي الهزيمة الشعب ما جعش، كان اسمها بلد الثوار، وقرار زعيمها ما بيرجعش، قرار جمال عبد الناصر. خلى بلاد وأعز بلاد ليها احترام في الكون مخصوص، لا شفنا وسط رجاله فساد ولا خطط سمسرة ولصوص. كان الجميع عبد الناصر، عمره ما جاع في زمانه فقير، او ما التقاش دوا للعلة. دلوقتي لعبة اخطف طير، والامة في خدمة شلة تكره جمال عبد الناصر. يتريقوا على طوابيره علشان فراخ الجمعية، شوفوا غيره دلوقتي وخيره، حتى الرغيف بقى امنية. يرحم جمال عبد الناصر. فيه ناس بتنهب وتسوف، لا يهمها من عاش او مات، ورضا العدو عنا يخوف، معناه اكيد اننا افوات. من يوم ما مات عبد الناصر، الارض رجعت للاقطاع، وقالوا رجعت لاصحابها. وصاحبك الفلاح اهو جاع، ضاعت العقود واللي كتبها، وخط ايد عبد الناصر. انا اذكرك من غير ذكرى، والناس بتفتكرك بخشوع. الامس واليوم ده وبكرة يبكوك بعظمة مش بدموع، يكفى نقول عبد الناصر. دلوقتي رجعوا الفقراء خلاص، سكنوا جحورهم من تاني، رحل معاك زمن الإخلاص، وجه زمن غير إنساني، ما هوش زمن عبد الناصر. صحينا على زمن الألغاز، يحكمنا فيه أهل الأعمال، اتوحشوا في جمع الأموال، ورجعنا سادة وخوادم ضد اتجاه عبد الناصر. يا جمال نجيب زيك من فين؟ يا نار يا ثورة يا نبهة ناي، البصاج اللي اسمه حسين
ابوك منين جابك وازاي عمل جمال عبد الناصر. لو حكتبك ما تساع اقلام ولا كلام غالي واوراق، الامر وما فيه انا مش ساء، فقلت امس عليك وانام نومة جمال عبد الناصر.